راستا. كيف الاخبار؟ يا حاج شنو يا مان؟ كيف؟ تمام الحمد والله. لله. جديد شنو اسمع يا؟ كده شوف العرض بتاعك ده شنو؟ يا بك صلي جديد شديد يا راستا. آي ما داير من ال five ده يا اخي، ال five ده ثلاثة في الزقاق يا اخي ب5 جنيه يا اخي، ما نافع يا اخي. يا اصلي يا اصلي ده five مضروب يا يا معلم يا اخي، على الله الحنك الفيزا ما في له داعي يا اخي. بل زبان ما في يا اخي، في تراما عليك الله. اسمع، في تراما يا صاحبي، الفراولة الطبية 100%. هاي اديني الزيت يا مان. رمضان يا زول يا ما داير ال five يا اخي، ال five ده عواليك يا اخي. لا لا، ما عاد اديني من ال five يا اخي. يا اخي اديك من التراما. لا لا، اديني الفراولة يا دي الفراولة. عنده جوز يا كابوس. أديك يا اخي، ده زبوني يا اخي. اديك يا اخي. ده زبوني طالب يا اخي. افتح خشمك، امتحانكم شنو؟ امتحاننا جغرافيا. خش يا صاحبي عشان ترتب يا الطلبة دول لازم نساعدهم يا أخي. الطلبة دول ما تتوقف معاهم يا أخي. ده المستقبل البلد يا أخي. ده قال الحبوب دي بيصنعوا من ال drugs ده، ما الطلبة ذاته. صبن صبن يا صبن عمك شنو يا أخي. والله الحلة دي بقت كلها لبس كلها. انا مالي يا كابوس. خد جوا يا خد جوا، ده كلام مسري، خد جوا يا عارف. انا مالي يا كابوس. مالك؟ عيبني فيني شنو؟ حالاتك سكر زيادة. انا اخواتي سته، الستة اللي وراي عرسن، انا لا يوم الليلة ولا راجل جت قببنا قد دايرني ما في. انا عملت شنو يا كابوس؟ اديك الزيت يا استياج يا اختي، المغطى على الله كاشف. تجيب لها العريس؟ يا اخي انت قاسية يا اخي، عريس شنو اللي بعرسك يا اخي؟ والله لو خشيتي بتاع المصريين ده، شفتي بتاع الخات بنونه ما تعرسي. طيب انا ما مشكلتي مشكلة، لكن مشكلتك انت عشان تكوني طبية ولازم تكوني شنو؟ يعني عشان العرسان ذاته يجوا جايرين وراك. الشغلانيه زمان كانت فقراء، عصر الفقراء قده. طيب مشكلتي دي حلها عندك؟ حلها عندي انا، تخشي في الدي. في الدين؟ الدي بديك الزيت. وحياة الله العرسان دي تهزون كده زي الضبان من العصيده اللي اتكشعت. لكن كده خلاص. ادخلك انا في الصح. خششني طوالي في الصح. عندك ده حسابات؟ الحساب مؤجل مؤجل. طب عارفني انا بديك. اديني واحدة آه، تو. يدخلها في الغريب. تقدر عليها فنان. يا اخي بتبلعش انت حيلك دي، بتديك الصح، تجيبوا لك جاري جري بيشيت وتقع منه وناس الحلة يخموا. لا لا لا، كان كده ما في مشكلة، كان اثنين ببلع. والعجب كان اديتك لنا الاثنين سوا، يجوك 12 عريس. لا، 15 جبت بمازونه. لا، جبت ثلاثة. دخلها بالثلاثة عشان تعقد في ركشتي دي، دخلها دخلها عشان نجيب لها المازون هنا، دخلها اصلي كيف؟ وشي. عشان ترتبي، جيب من جوا جيب من جوا. هاي بشغل مالك؟ انا مرتبطة. نحل ديل ديل ترضون بشنو ديل؟ انا يوم يجوني 25 نفر، ما قبلانه بواحد فوقهم. اصلي كيف؟ لا، رطبت رطيبه لكن. رتبت. رطبت هاي. هاي طوال حصلي قبل ما افك منك، حصلي الشيله وقعت، يلا يا عروسه. لا في البتاع ده هذول لنا مشكلة. نحن لا قادر امشي جامعه، لا قادر امشي الشغل، لا قادر امشي حتة. يعني داير مشوار؟ لا انا ما مشوار يا نعم. انا قالوا لي كابوس ده بحل لك المشكلة دي. انت عرفتني كيف ده انا كابوس؟ انا يوصفوا لي ما في زول هنا في الحلة. شكلك واصل. مباحث مباحث. لا لا والله ده مستحمي يا اخي، نظيف وظريف. اسمع، ها وضعك كيف؟ اي شيء داير انا بقضي لك. انت قبل كده خشيت؟ لا، ما حصل لي. مشكلتك بس انك داير تمشي الجامعة؟ هاي داير لي زول بيكون ماشي معاي عضلات كل حاجة. شفت عندنا حبه هنا اسمها ال WWE راس المنيا خطاب. الواد ده جاي دي بتبلعها كده، جانسينا ده بتاكله عادي. انت قاعد الناس اندرتيكا ديل بلدوهم معلمين كده. الهسي الوضع الاخضراني شفته اللابس علم جامايكا ده، الموج ده اسمه منو؟ هذا بيقول. اسمه منو يا خطاف؟ المهم واحد مك كده، ده كان فاره زي قلبه خفيف. قلبه خفيف. ميت يا أخي، ميت. يا خليه يا اخي، ده ولدنا يا اخي. سفريتي الصين دي تمشي حيلك يا اخي، الله انت داير لك كروسه عديل. سفريتي الصين دي لقيته لافي في بكين كده يا اخي، شد حيلك. هاي. شد حيلك. هاي. والله ده بتجيب لنا هوا ده يا اخي. يا أخي، خارج. بلعوا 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 بلعوا، اداك الحسابات. هاي. افتح خشمك افتح خشمك. بطلع منه يا أخي. اطلع منه عادي، بتبقيه كسر. افتح جوا جوا، افتح خشمك. اجا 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 اجا. ايوه حرك نفسك بس، خلاص خلاص، ده انصاف ده اشتغلت معاهم. اني بريء منك يا صاحبي انت. لا حول الله، ما حصل. يا زول بعيد من الموتر. هاي يا زول. يا زول قلع بعيد، يا زول ايه قلع بعيد من الموتر. يا اخي لسه بعيد يا زول. Can you see me, eh? Hey! قلع بعيد يا زول. امك اديته حبه غلط ولا شنو؟ يا اخي فك الموتر. تبع الكراسة كلها ايش فراولة. ايش ايش كده الناس اللي بيشاكلوك كده؟ إيش كده هناك، هناك، كده هناك، كده. كده. كده يا كده الله يا زاك، فلحت شنو ده؟ لا ما فينا. كده يا كده الجامعة كده كده. ولعتوا كراسة ولا شنو؟ امك يا ابوس تعال عليك دينك تعال تعال اطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. ابوس حل علي. يا زول انت انسان ولا جان؟ الله اكبر عليك. تعال قاعد زعلان. بشر. يا يا ابوس انا في اي حتة بشوف كلب بشوف كلب بشوف كلب ساكن هناك يا ابوس. عندي اشكال بتاع كلب في راسي. هو واي. واي معناته تديه حبه من الاكس. واي معناته تديه حبه من الاكس انتك باكس واي. جاي معاه جاي لو انتم معاه. ظريفة يا كابوس. عندك قروش؟ يا كابوس بكم؟ 10. ما عندي 10 والله يا كابوس. ما عندك 10 تتحرك. لا، لا، اسمع كلامي. تشوف لك كوباية ولا تشوف لك يعني سبعة شنو يا زول يا؟ عليك يا كابوس. 7 شنو انت قاعد بيف سجاير ما نحن؟ عليك امسك يا. يا زول ايه؟ انجز يا امان. ما اديته يا جيب يا ما عليك يا كابوس. ما عليك يا. اسمع ده شنو اللي بيكشف ده؟ ما يكون حكومة. لا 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 تعبان تعبان. تعبان ده زبون؟ ما تتعود. جدا جدا. بكره تجيب 13 جدا. ما تجيب بسرعة انت كمان يا اخي. عشان ترطب. اصلي كيف؟ اتيت اليك ايها الكلب. عليك الله شوف الدنيا دي، هسه الزول السمين ده خايف من الكلب. سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.